Salam alaikum. Je vais faire la partie C, la dernière partie, et l'amplitude de la fonction f, soit h de x est égal à x au carré, facteur de ln de x moins 1 sur x. Calculer h' de x. h' de x, h' de x est égal, il y a u v, et la dérivée via x au carré prime fois ln de x ناقص 1 على 2 زائد x au carré مضروبة في لا ديريفيد هذه اللي هي ln de x ناقص 1 على 2 بريم. لا ديريفيد ديال x سيتنا هي 2x fois ln de x ناقص 1 على 2. وهنا x au carré لا ديريفيد ديال ln de x هي 1 على x ولا ديريفي ديال 1 على 2 سي 0 يعني غتساوي لنا 2x ln دو x ناقص غنمشي لنا لما عطينا هي ناقص x زائد x او كاري على x غتعطينا هي x اللي غتساوي لنا هي 2x ln دو x. سامبليفيو هنا x et x. La question 2, calculer la valeur exacte de l'intégrale. Calculer la valeur La question 2. Calculer le g, l'intégrale racine de e égale e dial 2x ln de x 2x ln de x moins 3x plus 2 racine e dx كيتساوي لنا هادي اشنا هي لا فونكسيون بريميتيف ديال اشنا هي لا فونكسيون بريميتيف ديال 2x la fonction primitive de 2x ln de x. هذه هي البريميتيف ديالها هي h لx. h lx d'après la question 1. البريميتيف ديال ناقص 3 x. هذه لا البريميتيف ديال x هي x أس 2 على 2 هي x أس 2 ديفيزي باغ 2 زائد البريميتيف ديال واحد العدد a البريميتيف ديال واحد العدد a هو ax يعني هو 2 جذر e x بين جذر e و e. غادي نحسبو يعني h لي e ناقص 3 على 2 e او كاري زائد 2 جذر e مضروبة في e ناقص نعوضو بجذر e h لي جذر e ناقص 3 على 2 جذر او او كاري اللي هو او زائد 2 جذر او في جذر او هو 2 او. قلنا h دو او شحال كيساوي لنا هو او او كاري ال دو او ناقص 1 على 2 اللي كيساوي لنا او او كاري شحال هو ال دو او ln de e هو 1 ناقص 1 على 2 هو 1 على 2 و h ديال جذر e كيساوي لنا هو جذر e او كاري اللي هو e ln ديال جذر e هي 1 على 2 ناقص 1 على 2 اللي غيعطينا هو 0. دونك لانتيغرال جي شحال غادي يساوي لنا h de e لقينا هو e او كاري sur e ناقص 3 على 2 او كاري زائد 2 او جذر او ناقص h لي راسين كاري دو او هو 0 ناقص مع ناقص غتعطينا زائد 3 على 2 او زائد ناقص 2 او يعني شحال كيساوي لنا في النهاية
كيساوي لنا هو ناقص او او كاري زائد جوج او ناقص او او كاري دونك جي كيساوي لنا ناقص او او كاري زائد جوج او جذر او ناقص واحد على جوج ناقص واحد على جوج او. D'abord la question 3. Cette intégrale correspondant au calcul de l'aire d'un domaine plan. Colorez ce domaine sur la figure. هذا الجي هذا اللي حسبناه هو يعني هو المساحة المحصورة بين واش هاد اشنو كتعني هاد شنو هو الجي اكس الجي اشنو هو الانتيغرال جي هو الانتيغرال من جذر او حتى لاو ديال اشنو هو اف لي اكس ناقص ايكغيك دي لي اكس جوج اكس ال اكس ناقص اكس ناقص جوج اكس يعني ناقص جوج جذر او. يعني شنو هو هي الحيز المحصور مساحة الحيز المحصور بين سي لي اف و دلتا و جذر او و او يعني المستقيمين دو المعادلة جذر او و او. يعني هو لو دومين دو ديفينيسيون كومبري اونتر سي لي اف اي لا دروات دلتا اي لي دروات اكس ايكال راسين دو او اي او. غادي نحاولوا نلونوا هاد لو دومين هاد جذر او و او شنو هو يعني من هنا حتى لهنا هذا هو جذر او وهذا هو او هذا هو دلتا وهذا هو سي لي اف. اشنو هو الحيز المحصور بيناتهم هو هذا يعني هو هذا اسمه هذا هو الحيز يعني المحصور بين سي لي اف و دلتا و لي دروات ديكواسيون اكس ايكال او و اكس ايكال راسين دو او. لا كيسيون بي يعني هذا هو اكولوري يعني كولوري هذا لو دومين هو يعني لا كيسيون بي. غادي نحسبوا شحال كيساوي لنا هاد لو دومين هذا يعني جي كيساوي لنا لا كيسيون بي يعني نسميو هذا ا لير دو لا بارتي هذا الشيء شحال غيساوي لنا ا كيساوي لنا هو لانتيغرال هو جي هو هذا في لونيتي داير يعني كيساوي لنا كيساوي لنا هو جي شحال كيساوي هو ناقص او كاري زائد جوج او جذر او ناقص واحد على جوج او. اشنا هي لونيتي داير هنا شنو هي لونيتي داير قلنا هي المنظم ديال اي في المنظم ديال جي شحال كيساوي لنا المنظم ديال اي في الاول قلنا المنظم ديال اي كيساوي لنا جوج سنتيمتر والمنظم ديال جي كيساوي لنا جوج سنتيمتر يعني غتساوي لنا جوج في جوج اللي غتساوي لنا 4 سنتيمتر مربع. يعني هذا هو l'aire de la partie délimitée par si les f et delta et les droites x est égal à e, x est égal à g de e.